السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحياتي لجميع المتابعين ديال قناة سليماني إيمو إكسبير. اليوم رجعنا لكم بعد غياب دام أسبوع تقريبا، وكنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. العرض ديال اليوم هو عبارة عن مزرعة محفظة، المساحة ديالها 1 هكتار و500 متر، جات بجماعة ولاد يحيى لوطا، قيادة الفضالات، إقليم سليمان، 18 كيلومتر على مدينة سليمان، والمحمدية حوالي 30 دقيقة، وكذلك الدار البيضاء شي 45 دقيقة. هاد الفيرما هادي فيها المسبح متوسط الحجم، فيها فيلا فيها حوالي 240 متر، وفيها حوالي 450 شجرة ديال الفواكه المختلفة. جات على الكودرون، عندها واحد الإطلالة جميلة، داخل لها الضوء، وكذلك اللي بغى يدخل الماء يدخلو، لان فيها جوج الابار فيهم مياه متوفره حلوه مزيان، كيسقيو بها الغرس كامل، كيتسقى عن طريق ال goutte à goutte، لان فيها جوج الابار وفيها الشاط وخزان ديال الماء، وفيها اطلاله من الجهه الاماميه ومن الجهه الخلفيه. كيف ما كنشوفوا، جات الارض طالعه مزيان وفيها واحد المنظر جذاب، كيطل على الواد نفيفيخ من واحد الجهه، ومن جهه اخرى كيطل على مزارع اخرين. هذا واحد من الابار، فيها جوج الابار ديال الصوندا. المناظر هي هذه اللي كتبان لكم. كذلك بالنسبه للدار داخل الفيلا، راه فيها حوالي 200 متر، فيها هاد الصالون وال séjour فيه ال cheminée ديالو، فيها les portes-fenêtres كبار ديال الحديد bien sécurisées. الدار جديدة، ما فايتاش 5 سنوات باش مبنية حسب ال permis d'habiter اللي فيها. راها ناضية مزيان، مصوبة finition اخر طراز. هنا واحد porte-fenêtre على المسبح مباشرة، شراجم كبار، l'aluminium qualité مزيانه. وبالمناسبه، هاد الفيرما هادي راه كتباع مفرشه بفراش ديالها، بجميع هاد les articles اللي كتشوفوا كاملين، تجهيزات والفراش ديالها بالكامل. الاغراس كاين، la pelouse فيها gazon. هنا كاينه la cuisine open، ها هي عندها هاد ال comptoir مجهزه بجميع التجهيزات، وعندها باب كذلك للحديقه مباشره. كاين هاد ال couloir هذا، la cuisine هي والباب ديالها مجهزه بجميع التجهيزات اللي تقدر تحتاجها. كاين هاد ال couloir، كاين الحمام الاول، كاين ثلاثه الغرف، منهم واحد suite parentale. حمام الاول، voilà، pardon، كاين ثلاثه ديال الحمامات، ثلاثه ديال الحمامات، وكاين جوج ديال الغرف ديال الاطفال. ها هما، هذه غرفه placardée بال placard ديالها. الغرف بالمناسبه كلهم عندهم بلاكارات ديالهم. كاين الماء، كاين الضوء، كاين finition مخيره، الرخام هو هذاك. كاين كذلك غرفه اخرى ثانيه، وكاين الغرفه الثالثه. والرابعه فيها ال suite parentale، الحمام الثاني، وكاين كذلك الحمام ثالث في الغرفة suite parentale، pièce maîtresse اللي كاينة هي، وعندها كذلك حتى هي عندها واحد ال porte-fenêtre مباشرة على la pelouse ديال برا، بال dressing ديالها، بالحمام ديالها. اذا finition معتبرة، دار bien orientée للشمس، مهوية مشمشة، ال qualité احسن من اجود المواد اللي مستعملينها، سواء في الجليج، في الرخام، في القبص، في العود، في الحديد، في كل شيء. ها هي واضحة الأمور. هنا كاين السطح كذلك، ها هو مزلج دروج ومزلج السطح. السطح كذلك كتشوف فيه واحد الإطلالة رائعة جدا، كتبان لك من هنا من القدام. كاين الشجر وكاين fruits وكاين هاد الهضاب وهاد الجبال ديال واد نفيفيخ. وبالمناسبة، الفيرما راه ما معزولاش، راه حداها السكان من على اليمين وعلى اليسار، ما معزولاش، ما مخلوياش، c'est-à-dire non isolée. كذلك بالنسبة للجهة الخلفية، حتى هي فيها واحد الإطلالة وفيها واحد المنظر رائع جدا. البيار راه قلنا كاين جوج، الماء حلو ومزيان. والشجر كذلك كيعطي كله جميع انواع الاشجار، من السفرجل، خوخ، مشماش، شهديه، برقوق، تفاح، بوعويد، كاين الكرم، كاين كلشي، كاين حتى العنب، كاين خطوطه ديال العنب. la piscine كيبان الدنيا خضرة وكاين السكان حداها و clôturée بكلشي، الدايرة كلها ب clôture. هذا المدخل ديال الدار، كاين الباب على الكودرون، كاين الدايرة كلها بال cyprès في la clôture. ومن الجهة الاماميه، من الجهة ال façade، راه كاين الحيط. والثمن الاخوان راه ثمن جد مناسب، الثمن ديالها كيبقى ب2,5 مليون درهم، يعني 250 مليون، قابلة للتفاوض. وما تنسوش الاخوان، فضلا وليس امرا، باش تدعمونا باللايكات والكومنتيرات وتحفزونا باش نجيب لكم دائما الجديد. واللي محتاج اي زيارة مرحبا، احنا دائما رهن اشارتكم. تحياتي للجميع، الى فيديو قادم بحول الله.